Alors, on va voir maintenant les règles d'évaluation des immobilisations. Lors de leur entrée dans le patrimoine, les immobilisations incorporelles et corporelles sont évaluées de la façon suivante. Alors, bien sûr, l'immobilisation, l'immobilisation, la valeur اللي تنحط قدامها au niveau le journal ديالي كي تندير تنحسبها. الوغ ديك لا فالور ماشي بحال اللي كنا حنا تنديرو يعني في لي كونسيبت دو باز. راه شريت واحد الماتيريال دو ترونسبور مثلا ب 50000 درهم صافي تجي ماتيريال ترونسبور 50000 درهم. بيان الوغ هنا غنشوفوا دوطخ ديتاي اللي خصنا نتابعوا لهم اللي في الغالب في لي زيكزامان من تيحطوا هاد لا بارتي دي زيموبيليزاسيون تيحاولوا يختبروك في هاد لا بارتي باش يشوفوك واش راك ضابطها ولا لا. الوغ اون جينيرال ريالمون هاد لا بارتي كونسيرن سيرتو لي زيموبيليزاسيون كوربوريل اكثر من اللي هما انكوربوريل اللي هما كوربوريل. بيان الوغ اون فا كومونسي par l'évaluation des immunisations acquises à titre onéreux. وهنا بالضبط غنابليكيو واحد البرانسيب من لي برانسيب ديال لا كونطابيلتي جينيرال. عقلتوا لي برانسيب اللي شفنا في لي كونسيبت دو باز اللي هو لو برانسيب دو كو هيستوريك. لان لو برانسيب دو كو هيستوريك هو اللي تيشرح لينا وتورينا في كل حاله من الحالات من تناخذوا واحد لي موبيليزاسيون كيفاش تنسجلوها او نيفو ديال لا كونطابيلتي ديالنا. بيان الوغ اون جينيرال بالنسبه لينا لي زيموبيليزاسيون تنسجلوهم او نيفو دو لا كونطابيلتي بلو كو داكيزيسيون ماشي بلو بري داكيزيسيون. Le coût d'acquisition هنا كاين فرق بيناتهم كبير. Alors le prix d'acquisition هو le prix اللي تتسوى ديك لي موبيليزاسيون. اما لو كو داكيزيسيون هو التكلفه اللي كلفتني ديك لي موبيليزاسيون منين شريتها توصلت لعندي لونتربريز. سي بيان. اذا الفرق ما بين البري و لو كو. الوغ بالنسبه لينا او نيفو دو لا كونطابيليزاسيون تيقول لي القانون الا كنتي غتاخذ واحد لي موبيليزاسيون à titre onéreux. Ça veut dire quoi à titre onéreux? Ça veut dire اننا غناخذوها بشرف. الوغ ما تنقصدوش هذا المعنى كامل اننا ناخذوها بشرف. Ça veut dire باننا غنشريوها بالفلوس يعني غنخلصوها غنشريوها بفلوسنا. صح. الوغ ملي تنقول غنشريوها بفلوسنا ça veut dire ماشي بالضروري اننا نخلصوها او كونطون. المهم يعني غنشريوها بالفلوس ديالنا واخا تكون اكريدي راه حتى هي غتشري بفلوسك لان كريدي راه من بعد غادي تخلصوا. صح. الوغ هذا اللي تنقصدو بان immobilisation acquise à titre onéreux. Bien alors dans ce cas comment on doit évaluer les mobilisations? On doit évaluer les mobilisations avec le coût d'acquisition. Alors le coût d'acquisition, c'est quoi? Alors le coût d'acquisition égale le prix d'achat hors taxe. Le prix d'achat hors taxe. يعني الثمن ديال لي موبيليزاسيون. يعني الثمن ديالها من البلاصه اللي غادي نشريها. بلس شنو باش يعطيني لو كو داكيزيسيون تناخذ داك لو بري داشا اور تاكس وتنزيد عليه كاع لي فخي اكسيسوار. يعني لي فري اللي هما تيرافقوا بيان سور ديك لي موبيليزاسيون اللي انت غتشريها. مثلا لي دغوا دو دوان لا كنت مثلا غنجيبها من برا كنت غنجيب شي موبيليزاسيون من برا طبيعه الحال غنخلص عليها الديوانه. راه اون فوا غتبغي تدخل في الحدود ديال المغرب غيقول لك غتخلص عليها الديوانه. اذا هنا تنخلص لي فخي دو دوان. Les frais d'installation, de montage et de mise en service. مثلا ديك لي موبيليزاسيون الا كانت خصها تانستالا باش تانستالا باش تخدم لان ما تانستالاش ما تخدمش. سي كلار اذا باش تانستالا غتجيب واحد غتقول لي عافاك انستالي لي هاد لي موبيليزاسيون لا كانت ماشين ولا شي حاجه خصها تانستالا. اذا في هذه الحاله هذه قبل ما غتستعملها انت ولا باش انت تستعملها خصك تانستاليها. اذا هاد لي فخي دانستالاسيون حتى هما تيدخلوا في لو كو داكيزيسيون. سي بيان. المونتاج مثلا الا جات ديمونتي يعني مفرقه مثلا دي بياس مفرقه وخصها تجمع وخصك تجيب واحد سبيسياليست اللي هو يدير لها المونتاج. اذا هنا غتزيد تخلصوا يعني كاين دي فخي يعني واحد المبالغ ماليه اللي تزيدها على الثمن باش شريتيها باش تخدم ديك لي موبيليزاسيون دو مونتاج دو ميزون سيرفيس. الوغ بعض المرات تنخافوا نجيبوا شي حاجه مزال جديده ونخدموها وتصدق تحرقوها لان ما عرفناش نخدموها من اول مره غتحرق. اذا شنو تنجيب واحد سبيسياليست وتنقول ليه انت اللي غدير لنا الميزون سيرفيس. سافي دير انت اللي غتخدمها لاول مره. اذا هنا داك لي فخي اللي غنخلص ليه حتى هما غيدخلوا في لو كو داكيزيسيون. سا كلار. اوسي لي فخي دو فورماسيون مثلا الا كانت هذه موبيليزاسيون شي ماشين اللي هي معقده شويه او نيفو ديال لانفورماتيك وخصها الناس تكون تعرف شويه في هذا الدومين هذا وانا ما عندي حتى واحد عارف. اذا شنو غادي ندير غنضطر انني نصيفط واحد الناس يديروا فورماسيون ولا غنجيب لهم شي واحد يدير لهم لا فورماسيون باش يعلمهم كيفاش يخدموا ديك لا ماشين. لان لا كان في لونتربريز حتى واحد ما عارف اذا ديك لا ماشين واخا نشريوها ما غتخدمش. اذا هاد الفورماسيون اللي درنا على ودي ديك لا ماشين الشرط ان تكون ديك لا فورماسيون على ودي ديك لا ماشين باش تخدم. الوغ لا كانوا دي فخي دو فورماسيون
على هذا الاساس هذه دوك لي فري دو فورماسيون تاهما تيدخلوا في لو كو داكيزيسيون. لي فري دو ترونسبور هنا تنعرفوا في الغالب ملي تنشريو شي اموبيليزاسيون، اذا باش من توصل من بلاصه اللي غتشريها حتى لعندك للشركه غتخص عليها لا ترونسبور. اذا هنا لاحظوا ما تيكونش لي كان اللي شفناهم ديال الترونسبور واش فورفي واش ديبور واش نو نهائيا. بالنسبه لينا الا كانت ايموبيليزاسيون خسرنا على الترونسبور، داك لي فري اللي خسرنا على ديال الترونسبور تيدخلوا في لو كو داكيزيسيون. لاحظوا مزيان تيدخل في لو كو داكيزيسيون، يعني ماشي تندير لهم واحد الكونطابيليزاسيون سبيسيال بحال اللي شفنا ترونسبور سور اشا ولا ترونسبور سور فونت ولا فري اكسيسوار سا كلار. الوغ لا، هنا تيدخلوا اوتوماتيكمون في لو كو داكيزيسيون ديال داك لي موبيليزاسيون، وحنا ملي تنسجلوا داك لي موبيليزاسيون تنسجلوها بلو كو داكيزيسيون. بيان لي تاكس نون ريكوبيرابل صافي دير الا خلصتي شي ضريبه ولا شي حاجه اللي انت ما غتسترجعهاش من بعد سا كلار. الوغ في هذه الحاله حتى هي تدخل في لو كو داكيزيسيون كيل كو سوا لا ناتور ديال هاد لا تاكس. او بيان مثلا في الحاله ديال لي كونستركسيون ملي تيكون ارشيتكت اللي تيصايب البلان، الوغ في هذه الحاله داك لي زونورير اللي تتعطيهم الارشيتكت حتى هما تدخلهم في لو كو داكيزيسيون ديال داك الباتيمون. بيان ولا اون جينيرال لي كونستركسيون دون لو كا ديال لي زيموبيليزاسيون اكيز ا تيتر اونيرو. عقلوا مزيان. الوغ في هذه الحاله تن ايفاليو لي موبيليزاسيون بلو كو داكيزيسيون ديالها اللي هو لو بري داشا ديالها اور تاكس بلس لونسومبل ديال هاد لي فري اكسيسوار اور تاكس لان التي في تنعرفوها تنكونطابيليزيوها بوحديتها. بيان هذا اون جينيرال القاعده. ريمارك هنا لي ديتاي الله يرضي عليكم. لي فري دانستالاسيون اي دو مونتاج. شكون هما لي فري دانستالاسيون دو مونتاج اللي خصهم يدخلوا في لو كو؟ سو سون سو كي سون نيسيسير اللي هما ضروريين بحال هضرت اللي هما ضروريين ا ميتر لو بيان اكي اون ايتا دو فونكسيونمون نورمال اللي يخليو بان داك لي موبيليزاسيون ديالنا تخدم دون مانيير اللي هي نورمال سا كلار. اذا الا كانوا غير زايدين ما تيدخلوش في لو كو داكيزيسيون، ولكن الا كانوا ضروريين الوغ في هذه الحاله تندخلوهم في لو كو داكيزيسيون. بيان الوغ الا كانوا مثلا بحال اللي شفنا لو كا ديال الارض اللي بغينا نشريوها وكانوا دي فري الوغ ما تيدخلوش في لو كو داكيزيسيون كما شفنا. Les droits d'enregistrement et les frais d'acte et les honoraires d'un notaire ne font pas partie. لاحظوا هادو ما حطيناهمش هنا، ما حطيناش لي droits d'enregistrement les frais d'acte les frais de conservation les honoraires ما حطيناهمش هنا سا كلار. لان علاش هادو بالنسبه لينا تنحطوهم في كونط خاص اللي هو استعملناه frais d'acquisition des immobilisations les frais d'acquisition des immobilisations. هادي خصنا نبقاو عاقلين ليها. الوغ غنهضروا على الحاله ديال لي لوجيسيال كما قلت لكم قبيلات واخا كنت سبقتو شي شويه. لي لوجيسيال تنعرفوا الا شرينا ان لوجيسيال هضرت عليها في هذه الحاله تنشري لو دروا دوتيليزاسيون تنشري غير حق الاستعمال ديالو. اذا هنا لا شريت انا لوجيسيال سا كلار لوجيسيال تنعرفوا بان لي لوجيسيال راهم ان كوربوريل لي لوجيسيال لان اللي شد فيكم شي لوجيسيال بيدي يقولها ليا ما تقولش لي حق السي دي ولا الكليو اس بي. لا الكليو اس بي هذاك ان موين دو ستوكاج اللي تنحطوا فيه سا كلار. مثلا غنقول لك كاس الماء، واش الماء هو الكاس؟ لا سا كلار الكاس بوحدو والماء بوحدو. اذا بالنسبه لي انايا اليو اس بي ولا السي دي هذه حاجه هذا غير ان موين دو ستوكاج اللي تنستوكيو فيه، ولكن اللوجيسيال كاين فيه لداخل. واش انت عمرك شديتي اللوجيسيال بيديك؟ لا. اذا بالنسبه لينا لي لوجيسيال نورمالمون سو سون دي زيموبيليزاسيون اللي هما انكوربوريل اللي تنسجلهم في لو كونت اللي هو بروفي اللي شفنا بروفي مارك دروا اي فالور سيميلار. هذا هو الكونت اللي تنستعملو بالنسبه لي لوجيسيال. ولكن بارفو تطرح لنا واحد المشكل اننا ملي تنشريو الماتيريال انفورماتيك تعطينا مع ديال لوجيسيال. اذا هنا كي غنديرو اننا نسيبارو بيناتهم لان الا شريت لورديناتور ماتيريال انفورماتيك او لوجيسيال سي بروفي مارك دروا اي فالور سيميلار. ولكن انايا شريت البيسي بلا لوجيسيال شنو غندير في هذه الحاله هذه؟ لان ما نقدرش نفرقهم سيرتو بانه مي تيقول لي مثلا غتشري مني ان اورديناتور ديال 7000 درهم وديجا فيه لي لوجيسيال عاطيك انتي فيروس عاطيك كلشي فيه. ولكن هنا في هذه الحاله ما عطانيش الثمن ديال اللوجيسيال بوحدو مع انه ذكر لي قال لي راه معاه ديال لوجيسيال، ولكن ما عطانيش الثمن ديال اللوجيسيال بوحدو. الا عطاني الثمن ديال اللوجيسيال بوحدو والثمن ديال الاورديناتور بوحدو هذه سهله. الاورديناتور ماتيريال انفورماتيك او لي لوجيسيال بروفي مارك دروا اي فالور سيميلار. لاحظوا لي ديتاي الله يرضي لي ديتاي. بيان الو هنا الا عطاني لورديناتور بلي لوجيسيال ولكن قال لي 7000 درهم يعني ما سيباراش ليا ما بين الثمن ديال اللوجيسيال والاورديناتور. في هذه الحاله هذه
واخا اللوجيسيال بالنسبه لينا عنده كونط خاص به، الوغ ما عندي ما ندير، تنسجل المونطون كامل اللي عطاني هو 7000 درهم، تندير ماتيريال انفورماتيك. واخا يجي شي واحد يقول لك لا راه هنا لوجيسيال ماشي ماتيريال، ولكن ما عندك كي دير، قول لي عطينا خويا الثمن ديال اللوجيسيال بوحديته باش نقدر انني نفرق بيناتهم. اذا هنا لا شريت يعني اورديناتور بلي لوجيسيال وعطاني ثمن موحد قال لي 7000 درهم، اذا هنا تنسجل كل شيء في ماتيريال انفورماتيك. مفهوم هاد اكسبسيون matériel informatique. C'est bien. Alors, les logiciels acquis avec un ordinateur et dont le prix n'a pas été dissocié de ce dernier à l'ordinateur doivent être comptabilisés au débit. Et كل شيء صافي تيتجمع في الديبي في le compte اللي هو matériel informatique. C'est clair? Alors هنا غنهضروا على exception واحدة أخرى اللي خصنا ننتبهوا ليها، اللي هو واحد الكونت اللي هو entretien et réparation. Alors, les travaux d'entretien et réparation. Hein? Alors, بالنسبة لنا les entretiens et les réparations, تنفهموا شنو الفرق ما بين entretien و réparation. Alors, l'entretien هو واحد العملية اللي تنقوموا بها من مدة لواحد المدة، سكلار، من أجل أننا الصيانة اللي تتسمى الصيانة، على أساس أنه كل مرة تنطلعوا على لي ماشين ديالنا وعلى الفواتور ديالنا ولا باش ما تخسرش. يعني مثلا تنزيدوا لهم الزيت ونغسلوهم ونمسحوهم، هذه تتسمى الصيانه. بالنسبه لنا الغيباراسيون تتكون من بعد ما تيوقع واحد العطب، ساكلا، يعني تتكون ديك الماشين خسرات وتنصلحوها، هذه تتسمى الغيباراسيون. اذا الصيانه تتكون يعني دائما بلا ما تخسر الحاجه، ولكن الغيباراسيون تتكون حتى من بعد ما تتخسر الحاجه تندير لها الغيباراسيون اللي هو الاصلاح. اذا هنا لقمنا بواحد الصيانه ولا الاصلاح لواحد لي موبيليزاسيون. هنا كاين جوج ديال الحالات. الا كان لوبجيكتيف من ديك الصيانه ولا الاصلاح اننا نردوا ديك لي موبيليزاسيون الحاله ديالها الطبيعيه من بعد ما كان طرا فيها شي مشكل، يعني تردوها غير الحاله الطبيعيه ديالها، اذا هنا تنستعملوا في هذه الحاله لو كونت اللي هو entretien et réparation. entretien et réparation. Et dans le cas اللي كانت لوبجيكتيف سي دو مانتونير، يعني من ديك الصيانه ولا ديك الاصلاح اللي درنا سي بور مانتونير باش نخليو لي موبيليزاسيون دون ان ايطا نورمال، يعني باش نخليوها غير في ليطا نورمال ولا نردوها اللي خسرات تنبغيو نردوها ليطا نورمال ديالها، يعني تنصلحوها. في هذه الحاله هذه تنستعملوا ان كونت دو شارج اللي هو entretien et réparation، اللي هو 6133 entretien et réparation. بيان، هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه، الا كان المقصود من ديك ولا لوبجيكتيف من داك الريباراسيون ولا داك لونتروتيان اللي غنديرو على اساس اننا سوا غنزيدو في لا فالور ديال ديك لي موبيليزاسيون، يعني غنأوغمونطيو لا فالور ديالها، ساكلار، مثلا غندخلوا لها شي تحسينات ولا نزيدو فيها شي حوايج. اذا هنا ماشي الغرض اننا نردوها ليطا نورمال يعني خسرات وغنصلحوها، لا، باننا غنزيدو عليها شي حوايج ولا غنحسنوها ولا غنبدلوا لها شي حاجه اللي غتخلي بان المده ديال الاشتغال ديالها تزيد طوال. مثلا فواتور غنجي نبدلوا لها الموتور، كلار. اذا هنا في هذه الحاله هذه يعني راك عطيتيها واحد الامد الحياه اللي هو اكثر زايد. اذا هنا ما تنستعملوش لو كونت entretien ريباراسيون، كلار، تنستعملوا لو كونت ديال ديك لي موبيليزاسيون، نفس الكونت ديال لي موبيليزاسيون اللي نتايا درتي لها داك l'entretien ريباراسيون. اذا الا كان لوبجيكتيف من داك l'entretien ريباراسيون سي دوغمونتي لا فالور دي لي موبيليزاسيون، يعني تنأوغمونتيو من القيمه ديالها، او بيان de prolonger sa durée de vie، يعني تنزيدو نطولوا الامد الحياه ديالها. الوغ في هذه الحاله شنو تنديروا؟ لا كونطابيليزاسيون دون لو كونت دي موبيليزاسيون كونسيرني، تنسجلوا داك المونطون في لو كونت ديال لي موبيليزاسيون كونسيرني. نعطيكم مثال باش يجيكم بسيط، باش حتى نعطيكم من بعد شي حاجه في شي اكزرسيس تعرفوا انكم كيفاش تتعاملوا معها. مثلا شديت اون فواتور ما كانش فيها الكليماتيزور وكان الموتور ديالها حسيت به بدا تيعيا، شنو غادي ندير؟ غنمشي ندي هاد لا فواتور هادي وغنقول شوف راه بغيت انك تانستالي فيها الكليماتيزور اللي ما فيهاش، وتنعرفوا بان فرق ما بين الفواتور فيها كليماتيزور وما فيهاش، غادي تيلعب في الثمن، سي كلار. ثاني حاجه غنبدل لها الموتور، يعني غنبدل لها الموتور صافي غنعطيها واحد الحياه جديده، سي كلار. اذا في هذه الحاله المونطون مثلا هادشي كامل كلفني واحد 30,000 درهم اللي هي 3 المليون، مثلا 30,000 درهم ما كانش موتور، المهم نقولوا 30,000 درهم ماشي مشكل. الوغ كلفني 30,000 درهم يعني 3 المليون في الطوطال. اذا هاد 30,000 درهم فين غنسجلها؟ ما غنمشيش نسجلها في كونت ديال entretien ريباراسيون، لان هنا العمليه اللي قمت بها ماشي رديتها ليطا نورمال، لا بالعكس انني اميليوريتها
وزدت ليها بيان سور في الامد الحياه ديالها. اذا هنا غنستعملوا لو كونت لي هو ديالها. اين كونت هذا شنو لما درت هذه العمليه درتها الفواتور، اذا هنا غنستعمل لو كونت ماتيريال دو ترونسبور وغنكتب قدامها 30,000 درهم. فهمتوا الفرق؟ اذا في لي زونتروتيان اي ريباراسيون الله يرضي عليكم شوفوا لوبجيكتيف راه تيقولها لك. الا كان لوبجيكتيف بانني غير نصلحها تنستعمل لو كونت دو شارج اونتروتيان اي ريباراسيون. ولكن الا كان لوبجيكتيف بانني غنوغمونتي من لا فالور من القيمه ديالها ولا غنزيد لها في لا دوري دو في ديالها، الوغ في هذه الحاله تنستعمل نفس الكونت ديال ديك لي موبيليزاسيون اللي درت لها داك لونتروتيان اي ريباراسيون وتنسجلها بداك المونطون اللي عندي.